سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير بحال ديما. اليوم جيت نشارك معكم تحضيراتي البسيطه ديال رمضان. هنايا صراحه شحال وانا كنقول خصني ندير بريوات ديال اللوز، خصني نديرهم، عاد كتب ربي ايوا ونط. نديرهم هنايا. خديت اللوز بيان سور ودرتو في الماء طايب، حيدت له القشره ديالو. وهنايا انا قليت ديجا الاول، ودابا بقى ليا غير هادشي غنسينو يتقلى، ومن بعد تشوفوا معايا شنو غادي ندير وشنو غادي نوجد. البنات، ها هو هنا ما طحنتش اللوز كامل لانني لقيت ما عنديش هذيك الطحانه اللي كنطحن بها نورمالمون، اللي كطحن لينا مزيان اللوز. راكم عرفتوا علاش كنهضروا، اللي كيجبدوا مواتنا من رمضان لرمضان باش كيطحنوا الزنجلان، يطحنوا اللوز، ويطحنوا زعما هادشي اللي كيتطحن رمضان. دونك انا ما لقيتش عندي، طحنته في ميكسر عادي وعذبني، وكما تشوفوا راه ما تطحنش مزيان مزيان مزيان. ولكن اللهم نديرو ولا نطحن ونحبس ونبقى نجمع داكشي. مهم دابا هنا غادي ندير الزبده الذوب بحال هكا. ما عرفتش شحال يقدني في هذه، ولكن داك الساعه عيني ميزانيه، انا راه ديجا دايره هنايا دايره. دونك غادي نحتاج الماء زهر اللي هو كان معكسني، مازال ما درتو لان عاد شريته. و غادي ندير سكر بودر. وغادي نحتاج القرفه اللي عندي هنايا. المهم هذه غير قرعه عاديه انا دايره فيها، كان جبت لي ماما القرفه وكنت عمرت بهذه. دونك غادي نسين الزبده الذوب ونتلاقاو من بعد. المهم هي الزبده راه دابت ليا. دابا غادي نحاول نحيد هاد شنو كتسمى بحال الفريره ولا ما كل واحد شنو كيقول لها، هاد الكشكوشه البيضاء. وعاد تشوفوا معايا شنو غندير. الوغ دابا من بعد ما صافي واجد عندي كلشي، غادي ناخذ السكر. كاين اللي كيبغيهم حلوين، كاين اللي كيبغيهم ما بين وبين. دونك كنبغي نذوق، ما كنعتمدش على زعما هادي. وغادي ناخذ القرفه، غادي نزيد الماء زهر. بدا لي ديجا حيدت لي هذاك البياض. نحرك بعدا هاد الشيء. البنات انا راه ماشي حادقه، زعما انا هكا كنقول لكم زعما غير التجهيزات ديالي اللي كندير في رمضان، بغيت نشاركهم معكم. ماشي زعما انا راني طباخه ولا انا راني بريواتي واعرين، ولا انا راه انسانه عاديه بحالي بحال اي وحده يعني اللي كتفرج فيا. صافي كنبقى الا بانت ليا ناقصه شي حاجه كندوق. المهم راه زدت مازال الزبده وزدت الحلاوه وزدت من كل حاجه، زدت منها شويه صافي حتى تتولي عندي اون بات بحال. المهم بعد ما ساليت الكوارات ديالي، المهم ما خرجتش لي بزاف لانكم كما شفتوا ما درتش اللوز كامل. غنقضيو بعدا ومن تما يحل مولانا الكريم. بالنسبه للورقه البنات، هاد الورقه اول مره غنجربها لان مجربه 7000 الف وحده وحتى وحده ما كتعجبني. وعندي هذه شاريها من عند واحد الكزار، وعندي هذه اللي شاريها في كارفور. كنا داك النهار مشينا لفرنسا غير في الحدود، زعما من واحد الفيلاج قريب، ومشينا ولقيتهم جايبين هذا باش كيعجبني كارفور ولا فرنسا اون جينيرال. كيجيبوا لهم في لي سوبر مارشي داكشي حلال بزاف التخربيقات. وصراحه زوين في رمضان كيجيبوا بزاف هاد اللعيبات اللي كيتحتاجوا. هنايا درت غير الطحين والماء باش فورس يعني باش نجمع البريوات. وهنايا الزبده اللي ديجا شاط ليا قبيله
غادي ندهن بها الورقه. فينالمون حليت غير وحده، قلت ما كاينلاش نحلهم كاملين، نخلي باش ما تقصاحش ليا، حيت اون فوا كتحل صافي موراها خصك تستعمليها ولا تلوحيها صافي. حيت شوف شحال ناشفه بزاف. من بعد غادي ناخذ العقده وغادي نبدا هذا ونحطوها. المهم هما البريوات من بعد ما ساليتهم بيان سور. انا راه قلت لكم ماشي زعما طباخه ولا المهم على قد الحال. المهم اللويا في الاول مع شحال هادي ما درتهم، يعني من رمضان جاتني اللويا كما تكونوا شفتوا في الاول كانوا ما مقادينش، ولكن في الاخر ولاو مزيانين. تقولي علاش كتورينا هذا الشيء وانتيا ماشي بروفيسيونيل وانتي هادشي علاش وريته لكم باش نقول لكم انك واخا تكوني على قد الحال في الطياب وزعما ماشي ضروري، غير خص تكون عندك العزيمه ونوضي توكلي على الله وغادي ديري بريوات وماشي لي بريوات زعما اي حاجه غير ديري كيف ما جات ديري، ومن بشويه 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 الواحد كيتعلم حتى واحد ما تزاد معلم. دونك دابا غادي نقليهم ومن بعد غادي نديرهم في العسل. الوغ هنا من بعد ما صافي درت الزيت كتسخن، هذيك الزيت اللي قليت فيها اللوز نفسها زدت عليها شويه الزيت وغادي نقلي فيها، ما كاينلاش نضيعها وصافي. غادي نخليها تسخن وغادي ندير البريوات ديالي. صافي هنا غادي نضيف هادشي اللي بقى لي نقليه، وهادو غادي نديرهم في العسل ونعاود ندير عليهم من الفوق العسل، حيت انا عندي غير عرفتيوا البنات هاد العسل جاني عاقد، استعملت هذا حتى هو درتو. المهم خلطتهم بجوج صافي وغادي نزيد عاوتاني من الفوق. المهم هما البريوات ديالي غنخليهم في هاد العسل بحال هكا وصافي كيجيو على هاد الشكل. غير نوضوا اللي مازال ما دارت البريوات غير تنوض تحيد العكز وتوكل على الله. ها هما كي كيجيو صافي. دابا غادي نخليهم هنايا وغادي نشوف واش غادي نوجد شي حاجه اخرى. ودابا غادي ندوز للحاجه الثانيه اللي غادي نوجد رغيفات معمرين ولا مسمنات معمرين. المهم انا كنقول لهم رغيفات معمرين و ما غاديش نحتاج شي حاجه. دابا غادي نوجد الحشوه هي الاولى،
ومن بعد عاد ندوز للعجينه باش هكا تبرد ليا في خاطرها الحشوه، وعاد نتكونسونطرا مع العجينه. دونك ما غاديش نحتاج شي حاجه، غادي ندير هنا مقيله وغادي ندير زويته. هنا من سخنات لي الزيت غادي ندير البصله. المهم في الحشوه غادي ندير غير بصله كفيته، تقدروا نتوما ديروا اي حاجه تعوضوها بهم. وبعد مرات راه كندير انا خضيره، غير دابا قلنا نبداو بالكفيته ومن بعد ندير خضيره كل نهار ورزقوا. صافي غادي ندير البصله هنا تطيح. المهم باغا اولا ندير كميه شويه تكون كثيره باش شويه تبدي ليا، راكم عارفين النهار طويل وحنا صراحه كنفطروا حتى العشرة على لاروب، ولكن هاد المره شفت اننا غنفطروا مع التسعود. يا ربي راه نهاركم من طويل، خصوصا الواحد لا فاق بكري. ايوا دونك قلت نحيد عليا شي حوايج اللي ما نقدرش نديرهم، ماشي حيت النهار ما غيكفانيش، وانما حيت النهار كيسخف. يا ربي تسمح لي على هاد الهضره، ولكن النهار بصح طويل ومجبد. صافي من بعد ما طاحت هاد البصله غنزيد الكفته. ما عرفتش الصراحه القياس اللي غادي ندير، ولكن غنشوف هذه حيت ملي كطيح غير الملحه والابزار. صافي هادشي اللي غادي ندير. ما عنديش دابا حاليا القزبر، دونك غندير غير المعدنوس، ولكن ماشي مشكل حتى المعدنوس راه هاهي الحشوه البنات وجدات. صافي دابا غادي نخليها على جنب تبرد وغادي نمشي نوجد العجينه ديالي. ما غاديش ندير بالعبار، غندير يعني ميزاني وصافي. المهم بحال ما درت راه مزيان. وغادي ندير الملحه، شويه ديال الخميره المعجونه، وصافي. صافي هنا من بعد ما درت زعما تعجنات نخليها ترتاح واحد شي شويه، ونغطيها بهاد البابي سولفيريزي ونخليها غير واحد شي شويه حتى ترتاح، وعاد نجي نقاد نعمرها. المهم صافي هنا درتهم كويرات، بغيتهم كبار بغيتهم صغار، انا درتهم هكا. المهم كببرين شويه.
نبغي نحطهم ماشي يتحرقوا ليا، يكون باقي عندهم فين. المهم البنات انا عارفه شكلا راه ماشي زعما ماشي متقادين وداكشي، ولكن العيب ماشي في هادشي، العيب ان الواحد ما يديرش بشويه بشويه. حنا راه كنعيا نديرهم والو، تقولوا واش تيبغيو يجيوني. صراحه كنديرهم في رمضان ومسينات مره وصافي. دونك العيب البنات هو انه الواحد ما يديرش. العيب هو ان الواحد يبقى يقول انا ما كنعرفش هذيك الحاجه وما كيديرهاش. ماشي ضروري غير في الطياب، في اي حاجه في الحياه نجرب ونجرب ونجرب ونجرب، وان شاء الله مع الوقت غادي نوليو بحال مخواتنا وغادي نتعلموا وصافي. هكا غادي نختم الفيديو ديالي. بسلام عليكم، باي باي.